هاي، إيه الأخبار؟ النهاردة هنتكلم عن مشكلة. هي مشكلة فعلا للناس اللي بتستخدم برنامج فوتو سكيب اللي هو ده. ده برنامج تعديل على الصور، زيه زي برنامج الفوتوشوب تقريبا. أنا في رأيي إن هو بديل للفوتوشوب، لأن هو برنامج حلو جدًا في التعامل بتاعه، خطواته بسيطة وممكن أي حد يتعلمها بسهولة، وكمان فيه إمكانيات كتيرة أوي من جوّه. المهم مش ده موضوعنا دلوقتي، إحنا عايزين نتكلم عن موضوع تغيير اللغة جوّه برنامج فوتوسكيب. يعني لو أنت عندك البرنامج وجيت تستخدمه، ناس كتير هتدخل هنا على البرنامج عشان تغيّر تكتب أي حاجة على أي صورة، هتلاقي إن اللغة اللي بيتكتب بيها هي الإنجليش بس زي ما مكتوب دلوقتي قدامنا. يعني مثلا لو جينا نجرب نشوف أي صورة على الجهاز، حبينا إن احنا نكتب عليها. يعني دي الصورة مثلا عندي، أنا عايزة أكتب عليها أي تكست. هندخل هنا هنيجي نكتب. لو أنا حبيت أكتب بالعربي زي دلوقتي كده، بصوا الكلام هنا في الباكس دي مكتب بالعربي، بس على الصورة نفسها الجهاز مش متعرف عليها فبيجيب لي مجرد علامات استفهام، معناها إن هو مش قادر يتعرف على اللغة العربية. فإيه بقى الحل للمشكلة دي أو إيه سببها الأول؟ سببها إن إحنا لما عملنا النسخة بتاعة الجهاز، لما نزلنا الويندوز اخترنا إن اللغة بتاعة الجهاز كلها تكون اللغة الإنجليزية أو الفرنش أو أي لغة. يعني لو أنت عامل النسخة بتاعتك باللغة فرنش اسبانيش أي لغة، هتلاقي سوري إن البرنامج عندك مش بيقبل غير اللغة اللي أنت مختارها. فاحنا دلوقتي لازم ندخل الأول نغير اللغة دي. ده هيكون ازاي؟ هندخل طبعا أول حاجة على كنترول بانل، وهنختار clock and region، منها region، ومنها هندخل على administrative، ومن administrative هنختار تاني حاجة اللي هي change system. دي بتجيب لك اللغة اللي هي current system local، اللي هي اللغة اللي انت موجودة عندك على النسخة بالفعل. انا مختارة طبعا English United States. ممكن تلاقي لغات تانية حسب اللي انت عامله، وهنختار هنا هندور على اللغة العربية. في عربي كتير قوي، في عربي ساوث افريكا، عربي لبنان، الجيريا، بحرين، ايا كان بقى. فاحنا هنختار، انا عن نفسي هختار Arabic Egypt. تمام، ولو دوست على اوكي هيطلب مني ان انا اعمل ريستارت للجهاز كله، لان دي حاجة بتغير حاجة انت عاملها في النسخة، فلازم هيطلب منك انك تعمل ريستارت للجهاز. فانا هعمل ريستارت للجهاز وارجع لكم مرة تانية، خليكم معايا. تمام، انا كده عملت ريستارت للجهاز وهو اكيد غير اللغة. هنبدأ ندخل على برنامج فوتوسكيب مرة تانية عشان نشوف ايه اللي حصل، وهندخل على اللغة من هنا اللي هي language. هنلاقي في English وفي عربي. تمام، يبقى كده احنا نقدر نستخدم العربي. تمام، هنغير اللغة ونختار اللغة العربية. فبيقول لك عشان تغير للغة العربية لازم يتقفل البرنامج ويفتح مرة تانية، وهو كده اتفتح للمرة التانية. وهنلاقي كل الايكونز بقت مكتوبة بالعربي زي ما انتوا شايفين، حتى هنا كل ده بالعربي. لو جينا بقى نشوف صورة عندنا ونحاول نكتب عليها، دي الصورة اهي. هنيجي نكتب بقى، لا سوري، هنكتب بالعربي. شايفين بيكتبوا عربي. وكده نكون حلينا مشكلة الكتابة بالعربي في برنامج فوتو سكيب. دي كانت معلومة كنت حابة أقولها لكم، لأن أكيد هتفرق مع ناس كتير من ضمنهم كنت أنا. بشكركم وأتمنى إن الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو أكيد كالعادة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات اللي جاية. وكمان لو عجبكم الفيديو ياريت تعملوا لايك علشان نعمل فيديوهات تانية تعجبكم إن شاء الله. باي باي.